الإنسان يملك قدرة طبيعية على تبسيط أو تجريد أي فكرة وسحبها من الواقع وتحويلها لأفكار وأشكال مختلفة. مثلا، ممكن لأي شخص بالعالم أن يتمتع بجمال الخط العربي أو الصيني رغم عدم فهمه للكلمات. ونتيجة لهذه القدرة على التجريد من الواقع، تحول الفن من رسم واقعي مبهر إلى بوجهة نظر. لكن الواقع أن الإنسان بدأ الفن بالتجريد، فالإنسان البدائي رسم علامات ونقوش على جدران الكهوف، ومع التطور بعصر الممالك رسم ونقش على الفخار والمنسوجات، وبعصر الإمبراطوريات ازدهر الرسم والنحت حتى يصور المعارك والانتصارات، وانتشرت النقوش والزخرفة بأعمال البناء، وتطور الفن ووصل لأقرب ما يمكن لتصوير الواقع. وفجأة احنا اليوم امام لوحات غير واقعية وغير مفهومة. حتى نفهم الاسباب لازم نتكلم عن نقطة التحول الاساسية، وهي الحركة الانطباعية بالفن. خلينا نبدي بحقيقة مهمة، وهي ان الفن عمل مكلف، ومهما كان العمل بسيط فهو يتطلب من الفنان المحترف العمل لساعات طويلة، والاكثر كلفة هو الخامات الجيدة حتى تثبت وتقاوم عوامل الزمن. فالتمويل إذا مهم. فبالعصور الوسطى ولما سيطرت المؤسسات الدينية بالغرب، كانت هي اللي تمول الفنانين وتدفع أجورهم، فصار الفنان ومقابل الأجر يحاول أن يبدع بتصوير الأحداث اللي حصلت في تاريخ الأديان بأقرب صورة للواقع. فطورت فنون بناء المعابد، وتطور النقش والنحت والرسم. وطبعا كان عامة الناس ما يشاهدون الفن إلا بدور العبادة والساحات العامة. لكن بعصر النهضة أصبح التجار وأصحاب الأملاك هم اللي يمولون الفنانين، فصار الفنان وحتى منتصف القرن التاسع عشر أما يصور وقائع الحروب والأحداث التاريخية أو يرسم المشاهير مثل الموناليزا، وهي طبعا زوجة ثري إيطاليا. لذلك كان الفن محكوم بالمنظور والواقعية. لكن هنا وتدريجيا أصبحت الطبقة المتوسطة تطلع على الأعمال الفنية بالمعارض قبل أن يشتريها الأغنياء. إذا هل المال وحده هو اللي يحدد اتجاه الفن؟ الحقيقة لا، فالفن يتطلب قدر كبير من الحرية. والتمرد على الفن الكلاسيكي بدأ بالقرن التاسع عشر مع اختراع الكاميرا، فصار تصوير الطبيعة والناس سهل وسريع، وصارت اللوحات الكلاسيكية عادية ومملة للناس بل وحتى الفنانين أنفسهم. وبدأ الاهتمام بفنون تتناسب مع الذوق العام اللي تأثر بتطور العلوم والتكنولوجيا، فتطور تصنيع الأصباغ وتعلبت فحملها الفنان وترك الغرف والاستوديوهات وخرج للطبيعة يرسم بخطوط عريضة وألوان كثيفة للمبالغة بانعكاسات الضوء وزرقة السماء على الأجسام، والمواضيع صارت أكثر جرأة مع المبالغة بالخطوط حتى ترفع الشحنة العاطفية للمتفرج. إذا هل التطور العلمي حدد اتجاه الفن؟ نعم ولا. المجتمع بالغرب أيضا كان يتغير بشكل عنيف مع أحداث الثورة الفرنسية اللي انتهت بسقوط الملكية ونشأة مفهوم الجمهورية، وبدأ بناء الأفكار الثورية المحركة المشاعر. طبعا كل ما ساد العنف يتجه الفنان لتصوير الدمار ومعاناة عامة الناس، فيركز على إبراز المشاعر أكثر من الجمال ودقة التفاصيل. يعني الفنان فكر إذا انشغلت العين بدقة التفاصيل قل الاهتمام بالموضوع وخفت شحنة الدراما اللي تحرك المشاعر، فيطلع المتفرج معجب بدقة الرسم لكن ما تحركت مشاعر. ثم تصوير التفاصيل صار ممل، فترك الفنان دقة التصوير وصار يرسم بطرق تركز على تحريك المشاعر وتهمل التفاصيل والتصوير الجامد للأشكال التقليدية، فظهرت المدرسة الانطباعية. بستينيات وسبعينيات القرن التاسع عشر خرج فنان بريطاني اسمه جون كونستابل يرسم في الطبيعة تحت أشعة الشمس، فرسم الطبيعة الحية والحياة المعاصرة بدل التاريخ والملوك والأساطير. فانتشرت رسومه وتبنى طريقته بالرسم مجموعة من الشباب الفرنسي المتمرد على الفن التقليدي، وأشهرهم رينوار وماني وغيرهم. لكن الأكاديميات الفنية الكلاسيكية واللي كانت تحكم أعمال الفنانين بالمعارض الفنية
رفضتهم ووصفت أعمالهم بأنها مجرد تخطيطات ولوحات غير مكتملة. وكان رد فعلهم متمرد، فعرضوا أعمالهم عام 1874 بالمناسبات العامة، وقدموا لوحات بأحجام كبيرة وبألوان غير موجودة في الواقع، وباستخدام نظرية اللون المكتشفة حديثا، فاستعملوا التباين بالألوان لاجتذاب عين المشاهد للوحة، واختاروا مواضيع غير معتادة في حينها. فاللوحات بالأحجام الكبيرة واللي كانت سابقا تخصص للمعارك العظيمة أو الأحداث التاريخية، بدلها رسموا الناس العاديين والعمال بالضواحي الصناعية القذرة، وبدل رسم الوجوه الملوكية أبدلوها بملامح غير واضحة المعالم حتى يترك المشاهد التفاصيل ويركز على الانطباع اللي تترك اللوحة ككل. النتيجة في حينها كانت ما نسميه اليوم بالترند. أصبح عامة الناس أكثر اطلاع على الفن، وصارت الانطباعية هي الفن السائد، وبعضهم مثل مونيه وفان جوخ أصبحوا من أكثر الفنانين شهرة وأهمية بتاريخ الفن. على فكرة، تركيزهم على الانطباع كان لإيمانهم بأن الفن هو الغربال أو الفلتر اللي يمتص كل ما يجري حول الفنان حتى يرسم بطريقة قوية تحرك مشاعرنا، فتساعدنا على فهم عالمنا وعصرنا وأنفسنا بطرق مختلفة. الخلاصة هي أن حركة الفن الحديث بدأت بانعطافة حادة بالخروج عن المألوف من رسم الواقع إلى الاهتمام بالانطباع وقوة التعبير وحركة الخطوط والزوايا وتحريك خيال المتلقي، والهدف هو غربلة الفكر الإنساني بتبسيطه وإثراء بألوان كثيفة وقوية، والوصول لتحريك مشاعرنا فنفهم انطباعاتنا عن أنفسنا وعما حولنا، حين لم يعد التصوير الواقعي يحرك المشاعر ويترك انطباعات بنفس القوة، وليصبح الفن بمتناول الجميع. Get you a symphony.